يقدم لكم هذا البرنامج برعاية ميريندا. السبيطارات نتاوعنا بصفة عامة، كاين البعض مش الكل، كي تتقدر عليك وتمرض وتجي رايح للسبيطار، شغل ما راكش رايح للسبيطار، non، شغل راك غادي لغوانتانامو. غوانتانامو لخاطرش في الحبس نتاع غوانتانامو، ال prisonnier من يجيبوه للحبس نتاع غوانتانامو يقعد 7 سنين في الحبس نتاع غوانتانامو، عاد باش يجي ال procureur يشوفه ويشرع له في الحبس نتاع غوانتانامو. حنا هنا عندنا في السبيطارات نتاوعنا، المريض منين يدخل للسبيطار يقعد 7 سوايع عاد به الطبيب يجي يشوفه، حتى تطفر فيه الله يرحمه. كيما واحد اليوم انايا مرضت كيما comme normalement نمرض، خاطرش المرض، مرضت وجيت رايح للسبيطار. انا حاسب هذا السبيطار كيما السبيطار اللي كنت نتفرج له في المسلسل نتاع l'urgence اللي كان يلعب في ال télé. في هذاك المسلسل، بالك راكم شافين عليه، je pense que مسلسل امريكا، ال malade من يجي داخل لهذيك l'urgence يستقبلوه خمس طبة، زوج طبة وثلاث طبيبات، الشعر اصفر، العين خضراء، وما تفرق. على بالكم باللي يتشابهوا لبعضهم بعض، كي الطبيبة كي الطبيب، والله لا تحسبهم خوت، tellement لي زينين. طبيبه تشبه للطبيب، والله ما تفرق ما بين الطبيبة والطبيب. مش كيما عندنا حنا هنايا، والله ما تفرق ما بين الطبيبة والطيب، طيب soudeur. Alors هذوك خمس طباب لابسين tenue unie، ce qui veut dire لابسين الابيض، وكاع يتبسموا معاك ابتسامة عريضه. Alors في هذوك خمس طباء يخرج فيهم واحد الطبيب يقول لك: monsieur، comment tu t'appelles؟ يطلب منك اسمك. par exemple انت تقول له سموني فلان بن فلان، يقعد يلغى لك باسمك، يولي صاحبك باش يربحك وتنسى مرضك. par exemple سموك الزبير، يلغى لك الزبير tout court. مش كيما عندنا حنا هنايا، تسموك الزبير يقول لك زومبريطو. خاطرش علاش؟ حنايا les Algériens، بعض الجزائريين راح فينا واحد ال mauvaise habitude، jamais نلغوا بعضنا بعض بسماواتنا. par exemple عبد القادر نقول عبد قا، عبد قا avec قا à la fin. انتوما كاش نهارك في كاش كتاب قريتو دخل عبد قا، دخل عبد قا الى الزنقه؟ كاع ما كايناش في اللغة العربيه. والله عبد القادر نقول قاديرو، قاديرو avec رو à la fin. قادي شنديرو؟ حلو بيرو عند قاديرو، كاع ما كايناش في اللغة العربيه. ولا نقوله عبد القادر نقوله كادير، mon cher كادير. par exemple انا عتو، هذا بن عتو جاري، ما نلغولاش بن عتو، لا، نلغوله تو. قدم لكم هذا البرنامج برعاية ميريندا.